ما سبب تدخل المنظمة في شؤون فريق اللقب يا شباب؟ وأخيرا وقوفي أمامكم الآن شرف لي لأنكم أمهر اللاعبين. يسرني أن أفعل ذلك أيها القائد، ولكنني لا أعرف اسم الفريق الخصم. سيخوضون مباراة ضد فريق الغربان. ماذا؟ أنا اسمي يقبلون على امتحان صعب جدا لكنهم متفائلون. سيدي لا مشكلة، لا مانع لدينا. تبدو مصرا يا عامر، لا تنسى أنني حذرتك منه. ولدي عامر حماك الله. حارس المرمى لقد بدأ يلفت نظري.